بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته وقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المؤمنون، الله عز وجل قال في الكتاب ديالو الحكيم وهو القرآن العظيم في سورة الفرقان: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وعن عائشة أمنا أم المؤمنين زوجة النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنها، حيث قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم مستجمعا قط ضاحكا حتى ترى منه لهواته. هذا الحديث هو صحيح باتفاق العلماء، صح البخاري ومسلم. واللهوات معناها في اللغة العربية وهي هذيك الحيمة الصغيرة اللي كاينة في آخر الفم باش كيبلع الانسان الاكل او الشرب ديالو. هذه الايه الكريمه اللي استمعنا لها الان وهذا الحديث الشريف الصحيح فيهم واحد جوج الاشارات كيخص الانسان المؤمن يتصف بهم ويطبع بهم، ماشي من اجل الناس يعني باش يمدحوه، ولكن من اجل طاعه الله عز وجل. هما ما تقالوش بالكلام الصريح لا في الايه ولا في الحديث، ولكن تشار لهم بالمعنى، وهو الوقار والسكينة. الوقار المعنى ديالو يعني هو واحد الهيئة في الإنسان فيها رزانة وأدب، ومعقول كيخصو يتصف بها بواحد النية فيها طاعة الله عز وجل، ماشي يتصف بها غير من أجل الناس باش يعني يقدروه ويحترموه. لا، هذا السلوك كيتسمى شرك الإسلام. لا بد من إخلاص النية لله بوحده سبحانه وتعالى. ملي المؤمن كيلتزم بهذه الهيئة ديال الوقار بالصفة اللي ذكرت بالأمر ديال الله عز وجل، كيكون وقور بحيث اللي شافوا كيحترموا ويقدروا وكيعطيه واحد القيمة. والسكينة المعنى ديالها وهي الإنسان كيخصو يكون ثقيل، يعني ما يكونش خفيف، ما تكون فيش الخفة، كيتلفت بزاف على اليمين ديالو والشمال ديالو. ملي كيكون يعني غادي في الشارع دايز كيرد البال اي حاجه ماشي شغلو. ولكن المؤمن كيخصو يشوف قدامه ويقصد المشي ديالو المكان اللي غادي ليه بواحد الصفه فيها واحد الوقار، يعني حياء. وملي بغى يتكلم مع شي حد كيكون مؤدب ومهدن في الكلام ديالو بواحد الصوت يعني في الوسط، ما كيكون مرتفع بزاف ما تيكونش منخفض بزاف، لان خير الامور اوساطها. وكيكون كذلك مطمئن في القلب ديالو، في الجوارح ديالو وفي الاقوال ديالو ملي كيكون تيتكلم. هاد جوج الاوصاف ديال الوقار والسكينه هما من اخير النعم اللي كيحظى بهم العبد المؤمن من الله عز وجل، بحيث الانسان الى كان كيتصف بعكس الوقار والسكينة كيقتل الشخصية ديالو، ما كتبقاش عنده الهبة والتقدير والاحترام، كيولي مذموم، بحيث اللي شافوه بهاد الصفات ديال الخفة والتلفات والطيش كيتضايق منه. فإلى الإنسان ما كانش متأني ومثبت في الأمور ديالو كتحصل منه أخطاء كثيرة، وكيفقد الثقة في نظر الناس العقلاء، كيولي الكلام ديالو مردود عليه وما كيستافد منه حتى شي حد. والمعنى ديال عباد الرحمن يعني هما الناس اللي نعم عليهم الله عز وجل بالرحمة ووفقهم الله سبحانه وتعالى للخير، كيمشيو على الأرض بواحد الخطوات اللي هي هينة، يعني ما فيهاش واحد المشي مزروب فيه قبح أو فيه استعراض العضلات أو تبختر.
بحيث إلا شاف الإنسان واحد منهم غادي في الطريق كتبان له في المشية ديالو الوقار، بدون ما يمشي واحد المشية فيها قبح، كتجلب الانتباه. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، المعنى ديالها وهو ملي كيكلموا شي حد، الإنسان المؤمن كيكلموا شي حد بواحد الكلام فيه سفاه، كيتعامل معاه بكلام فيه أدب، تيدير ليه العكس ديالو باش يسلم من الشر ديالو، ماشي يعني حنت خايف منه، ولكن من أجل طاعة الله عز وجل، لأن هذا الأسلوب الراقي من عباد الرحمن فيه واحد الدعوة لله عز وجل لهذاك السفيه، باش كيتأثر بالأسلوب ديال الأدب ديال هذا الإنسان المؤمن اللي هو من عباد الرحمن، وربما يتوب على يديه ويتخلى على هذوك الصفات اللي كان كيتصف بها، ويتحلى بصفة أخرى ديال حسن الأخلاق اللي كيحب الله عز وجل. ماشي المعنى وهو أن عباد الرحمن ملي يواجههم شي واحد بشي كلام فيه سفاه كيقولوا لي السلام عليكم، يعني لا، المعنى هو كما قالوا أهل العلم، الإنسان المؤمن ملي كيخاطبوا شي إنسان جاهل بكلام ماشي مقبول فيه سفاه كيقول ليه هو كلام مزيان ما كيجرحش، باش يسلم من الشر ديالو، أو يسكت ما يردش عليه، إلا كان كيبان له السكات خير، ماشي يعني حنت خايف منه، ولكن هو الإنسان المؤمن مطلوب باش يشر السلوكيات والأدب اللي كيحبها الله، يعني بالسلوكيات ديالو وبالتعاملات ديالو مع الناس كيتأثروا به، وكيولي واحد الفضل ديالو سابق عليهم، وكيتأجر هو على هاد السلوكيات، ولكن ما كيديرهاش يعني بالعاني غير باش يمدحوه الناس ولا يحترموه الناس، ولكن كيديرها من أجل الطاعة ديال الله عز وجل، لأن الإنسان ماشي ديال راسو، هو ديال الله، أي حاجة بغا يديرها الإنسان كيديرها من أجل الله سبحانه وتعالى. على كل حال كيخص المسلم المؤمن يسلم من الشر ديال الإنسان السفيه، ما يتخاصمش معاه، لأن الجاهل كله مشاكل، إلا تخاصم مع الإنسان يمكن يسمع منه كلام قبيح فيه سبان ديال الدين وسبان ديال الوالدين والعياذ بالله. فمن توفيق الله عز وجل عباد الرحمن أنهم إلى خاطبهم شي إنسان جاهل كيقولوا كلام فيه السلامة، كلام كيسلموا منه، كيقولوا واحد الكلام فيه واحد الأسلوب كيسلموا به من الشر ديال هاد الجهال، لأنه هاد الحياة مليئة بالامتحانات. هذاك الإنسان اللي كيكون يعني مؤمن واستقر فيه الإيمان هو كيحاربو الشيطان، كيرسل ليه شي واحد جاهل كيوحي ليه، أو شي إنسان يعني خارج على الطريق ما تيحمش هذاك الإنسان المؤمن، يحاول يعني يستفزو باش هو يخرج على الطبيعة ديالو ويقول كلام فيه فاحش ويمشيو ليه الحسنات. ولذلك الله عز وجل كيأدب الإنسان المؤمن في القرآن الكريم، كيوريه كيفاش يتعامل في الطريق ديالو، إلا دخل شي سوق ولا مشى شي مارشي ولا مشى شي قصرية ولا أي عمل، كيأدب الله سبحانه وتعالى كيفاش يتأدب. المؤمن هو راه كيكون قوي بالله عز وجل، ما كيكون فيش الخوف، وكيكون غادي بالأوامر ديال الله عز وجل. ولهذا الإنسان المؤمن ملي يواجه بحال هاد الحالات كيخصو يقول شي كلام فيه أدب وفيه واحد الأسلوب راقي باش ما يقترف به شي ذنب من الذنوب. وكذلك من الأوصاف ديال عباد الرحمن اللي ذكر الله عز وجل في آخر هذه الآيات الناس اللي لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما،
يعني ما كيجلسوش في الأمكنة اللي فيها كلام فيه كذوب وفيه تلفاق وفيه زور، ولا أمكنة فيها أفعال قبيحة ما كيحباش الله عز وجل، كتكون ضد الدين. فهو بلا ما يعني يشوفوا شي واحد يختبره ولا يرد ليه البال، هو تيخاف من الله عز وجل في السر وفي العلن. هذه هي الصفة ديال المؤمن، ماشي يعني حتى كيشوف الناس عاد كيولي فيه الحياء، لا. فالإنسان المؤمن كتكون عنده واحد الشخصية قوية، ما كيخافش من الناس وما كيترجاش شي حاجة يشدها من الناس، وإنما الغاية ديالو هو باغي يرضي الله عز وجل باش يفوز بالنعيم ديالو المقيم في الجنة، في جنة الرحمن، في دار الخلود. وقول الله عز وجل وإذا مروا باللغو مروا كراما، يعني كما قال المفسرون من أهل العلم، اللغو هو يعني واحد الكلام ما فيه لا خير ولا شر، هو غير كلام هكاك فيه تضييع الوقت. بحال هذا الكلام عباد الرحمن ما كيديوهاش فيه، بحيث إلا كانوا دايزين أو سمعوه ما كيبقاوش واقفين يتصنتوا ليه، لكن كيكملوا الطريق ديالهم باش يسلموا منه. هما ثلاثة الأمور كتكون إما خير أو شر أو لغو. عباد الرحمن الشر ما كيحضروا ليش، واللغو كيسلموا منه، والخير كيسعوا ليه. والحديث اللي ذكرته أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها اللي قالت فيه ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يستجمع قط تبدو منه لهواته، يعني النبي صلى الله عليه وسلم ما كانش كيضحك واحد الضحك فاحش فيه القهقهة، كيفتح الفم ديالو بزاف حتى كتبان منه اللهات ديالو، ولكن صلى الله عليه وسلم كان كيكتفي فقط بالتبسم، وإلا دعته الضرورة شي مرة وضحك بزاف يلا تبان منه النواجد ديالو حتى تبدو منه نواجده كما جاء في الحديث، يعني يلا كيبانوا هذوك النياب ديالو فقط، وهذا من الوقار ديالو صلى الله عليه وسلم. ولذلك من الملاحظ الإنسان اللي كيكون كثير القهقهة وكيفتح فمه بزاف ملي كيبغي يضحك كينفروا منه الناس، كتكون القيمة ديالو عند الناس وضيعة، يعني ما عنده قيمة وما تيقدروش الناس هكاك، ما تيجيهمش في الخاطر. وأما الإنسان اللي يكون كثير التبسم اللي هو في المحل ديالو، ماشي غادي وتيتبسم هكاك، هذا من قلة الأدب. ولكن ملي تتكون شي حاجة اللي تستدعي التبسم في المحل ديالها، لأنه كاين هذاك التبسم ديال الضحكة الصفراء، الإنسان تيبغي شي حاجة ولا شي حاجة تيبدا يتبسم غير هكاك، هاد التبسم مذموم، ولكن التبسم اللي كيكون في المحل ديالو كيكون محبوب، بحيث الإنسان إلى كشف هاد الإنسان اللي هو كثير التبسم في السلوكيات ديالو، ملي تتكون شي حاجة كتجعل الإنسان يبتسم كينشرح له الصدر ديالو وكيطمئن له القلب ديالو فيه. فالله عز وجل باغي من المسلم المؤمن يكون مؤدب بأدب الإسلام وبأدب القرآن. نسأله سبحانه وتعالى أن يهدينا وأن يوفقنا لحسن الأقوال والأعمال والأفعال. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والحمد لله رب العالمين.